تجري من تحتها الأنهار. ربنا عز وجل سورة الحديد أفا جمان كونو دانغاني بين فالي كم كتو دانغي أغتي من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. كوني قل رمنا أغا الله سمندين دين فوسره أغا الله سمندين دين فوسره يعني أغا الله سمندين بالإخلاص سمندين دين فوسره من أغا الله سمندين يعني أغا نفخان ديني الله كل خلسيه الله كم لامبونتو sumundi den fose na gollen de bari khalsiye yake ma Allah ti kem falle na dampindi ken kamandangani amuso mana ha kem falle muso ngadangani muso ke be derengani adil nakirani nanti karim aderengani na ko nanti muso ke dore en kem pasere sunta ta fati ke Allah kem fallati yawma yawni tamana ni udkur yawma ko tan khabaren ko tara al mu'minin gawani ترى المؤمنين عفوا نانغا مؤمنين الله ترى أنت المؤمنين نانيا مفعول والمؤمنات على المؤمنين يحرم سمكو تانغا مؤمنين الله دو مؤمنين يحرم يسعى نورهم ينورون غاترين بين أيديهم وبأيمانهم يجومنا غاني عدي كاني ما نقول آي فلان كيكو معناها يقول طبعا يمكن عيدك عينك أما من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم مسمون نك كده مسون من يوم ترى المؤمنين ننتي طبعا يمكن عيدك عينك يقول لا تفسير من يوما ظرف غنار ظرف مكانيا زمانيا جر ومجرور لا بد من معلق ما فونا يا جونجي تنيا كنا نحن ظرف يرابون ولا زر إنه مجرور أنا يرابون أنتنا معلق يعني متعلق بشيء معنى يوما أذكر يوما فعل محذوف يوما أذكر يوما كوتا نسمى ما كوتا فينكو ترى المؤمنين أيها المخاطب أنكم بوغا سفنان داغل أنغا مؤمنين يقول الله والمؤمنات أدو مؤمن يهرب كم كوتاني يوم القيامة يسعى نورهم ينورون غاترين بين أيديهم يكاني وبأيمانهم أديتيومبا بشراكم اليوم يغاتني خاني مسوسي لنكي جنات الجنة كان يعني تجري من تحتها الأنهار ورلقون غاورنكو الجنة كان يوري خالدين فيها خلا من تنين الجنة كان يكونوا ذلك هو الفوز العظيم عندك كم وردي الجنة روي كنياني تقنا تقكي بدرين أجل ذلك هو ضمير كري للتأكيد ولا عليه للتخصيص معناها كم كندو كنيان تقنا تقكي بالعظيم تقكي بدرين أهو كمنين لكم سورة التحريم سورة التحريم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يقول الله اتمم لنا نورنا ونور تيمان لكم واغفر لنا غفر لنا إنك على كل شيء قدير أنكن الله أن ينرينا تفيد سوي مؤمنين لقياما إدوانا ونعلمنا فقلنا ينقرأ يكو دعا وانتيما إنفمورني مينيا يتن مورندي مؤمن نيا كم مغا سراتي كم مدرين فالي نورو مناكا كنينا الله تمؤمن لك يا مانكوتا ينورو مترين قال صلى الله عليه وسلم علي صراط مغان كتون كونغو دانين سري سوغا دانين صراط بقدر اعمالي تانغول لنا يغو دانين كالبرق ومتنيا يغو كالريح العاصف فانكو قتم مغاجيجي يغو كالجواد خو درا هورمو وسيورا لنقور هورمو يغو يجري يغو يمشي يغو يحبو أو كومو إذن سرات ميسو ينفعي توانونتي أو تلما نغمانا أمي سيجاغا نينتي ألمي نيانا كو كافان كينكو يمو أسبتين تيغانتينو سبحان الله سرين لانين كينكو كمو إلا كتبولو كينياني إغناري سرات سريسو غاران لانين تانغول بوكو لانيانا نورو نيانا مغا ولا مبامو أنا نكلم فانا نيكاني أنغا والله أنغا دانغي تنورو
fonti kinini no kenya no gal munafiqin ngai gatini nguruna naqtabis min nurikum khadu du wona nyomara gandi bak khadoro mu'mini jalman kila ji'u wara'akum faltamisu nura khayla qafalle kan go norommu na ma khadu noron to falle imma noron to falle duna kada go golloro noron ko bini go mo di duna khayla kat falle kada go norommu yere noron kini sere mu'mini noron treni kani adi tewumba ina ti dangane bushrakumul yawm khani miswasi ngalenki jannat الجنة كان يعني تجري من تحتها الأنهار ورا الله خنقاورو قال الجنة كان يقول إذن نيما نغنا كيتي نيما سوي ولا نيما انت من كم هو الله تلا من خالدين فيها على ما بين الجنة كان وانت أن نيمي مغو دنا إما غير أدم تو ولا كان دغان تو كين سنين إما أدم تو ولا كان تو ذلك هو الفوز العظيم كم كندو كنيا تاكينا تاكيكي بي ادرين كم فالك من انت عز وجل يوم يقول المنافقون والمنافقات كوتا فينكو كوتا بمنافقي بونغاتي على منافقي عرب للذين امنوا يقعدون رمون دام نكون من دتمون انظرونا نقتبس من نوركم خدو دوغونا نيومرا غار اقتباس من نافوت بكر مثلا عنين دي نار نيوما اللي اندانا ndasun to daga na fotu kenya na ngana misale kangar bagan qur'an inati ad nyomara gandi pak qur'an wala ngana wutu pak hadith inati ad nyomara gandi ngam hadith ke berti angana misale ti angana ado hadith ke manan kin inata nyomara gandi pak hadith fulani idan munafiqini ado munafiqi gundo munafiqi ya gabi gatun romun dangane kudini kutongondi kado dugu wana nyomara gandi pak kado qila rji'u wara'akum ko ngana nati dangani khayli gafani itigina kendi ga me ko ta khila yoguna ti dan mana ko ngana ta nati dangani khayla afalle faltamisu nura ani nuru murudun faduriba bainahum بسور له باب فضرب بينهم إنا كتن دينها الفعل الذي لم يسمى فاعله بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب تجيك أفنو قنبنا فيه الرحمة تمومين تنغارا نيمامنا وظاهره أسلا من قبله العذاب يعني أن تنغارا منافقين كارا نعم كم أنا قاعدين دعنا كوسرونا نيلة إنك نورو مورفال مثلا صلاة قاموا بحركة الصلاة أنا أسأل فوق كما كيني الاستهزاء بهم ننسوي يادي ننتولين تاوتي يادي أنسأل فوق كما هر نورون قام غانا هر لامبان قام غانا نداني كيم فوق كما وتينا مانغا كيني نغاني ولا غان فوق بغي لامبان كار أنت يقول دعنا نعمل من ديما غوري كم غاتنا نعيلة فادعنا غوري كي بيجا مغا بيجا مورفال أوين ما خم Sekarang lagi deh, noron ni megam makanan dan gawat ini. Andi nyomara gande mur ken kama magatai, daga falde ya ille, angir nok be ille. Andi ya, kemudian ni anda apa? Kini fera ke apa itu? Bas di kenya ni fonti makai kenya. Subhanallah. Idan ken no wanta ina ke jahannam no. Jahannam sere suntal janna kita mambutu jahannam kama. Salat anu go pombanya yani yamuddu fawqa jahannam. وشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أدركه لامي النور هنا فوتوا جهنم كم ما الحالية يعني الوسط لا أركو بياتك أركو بياتك إذا هنا فوت جهنم كم ما كان لكم بيات ولا ابن أبي داود إذا هنا فوت جهنم كم كم بومبا فوتون دي جهنم كم كذا ما نيا والله تكلم تالجاني كتاب من كريكينا ما منكم إلا واردها سرنت كلا غاية بتاعي تانجي كن جهنم كم idan ken dangiye ke ta kilabu nin kawono me gormin to ngono ke be ngana tien kri fa do gane wa inda na ngana tien kra ga do gane ke be kun kawono kun ka ga soro jefti subhanallah la asim illa man asma Allah kisanan to na fat sere bi Allah gana kis ke yani diga men fodde o Allah nya gana ga no kis ke yani diga men fodde kisanan to na fat sere bi Allah gana kis ida ina tin saagi fa de nek norum Allah na tagi en kutina تجيه كيكيتا أكينا كتن دينا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة تجيه كي بيجر كتوينا تجيه كي فنغو نيمانوي وظاهره أسلا من قبله الأداب أو قل يانغان كتن تنغارا مانا تاسلا با يانغان كتن من أفن قوة كارب ينادونهم ألم نكن معكم
inti wanu kundunde munafiqin kuna ille hilli alam nakum ma'akum kitu ya min kafina ghaiduna يعني ينادونهم ألم نكن معكم ينادي المنافقون المؤمنون ألم نكن معكم في دار الدنيا نشهد معكم الجماعات ونصلي معكم الجمعات ونقف معكم بعرفات ونحضر معكم الغزوات سبحان الله إذا عقيدة من إتي كسوي إذا كوبينيكو فعلا إذا تموكو إتي جهدني ودي يسلني سلره ودي جماني سلني ودي وعرف سكين سكي أنت حقيقة كما أنا من كما علامية الفاسد لأني بنا كم قالوا بلى مؤمنين ناتدان اليوم ولكنكم فتنتم أنفسكم يعني أهلكتم أنفسكم يبو خيلو باتخا خيم يندي خيم مني حلك من خيم يندي خيم كني حلك خيلو باتندي خيم مني خيم يندي خيم كني حلك يعني فتنتم أنفسكم باللذات والمعاصي والشهوات قال خيم كني حلكتي يمكن لمو أدو الله كتي أدو أتغن يمكن دقمون تفين وتربصتم قد بندين دي توي منافق دائما الفيبرين يدقون انت مؤمن هذا ورطة عليك لنا يكيد كيوا كيدو جينا هذا ورطة هرينا يركوتا كيوا كيدو كي هارو قدنا كي حقتي الاساس سرينا يا سني ما نها متابع بالكتاب والسنه انا نيا كون حال سنه اي بوتون تاو سا سردو كي بي خطاو كومين كل نكوسو خطاو ان كونيا كوندوا سبحان الله منافق دائما أدون أنتي مؤمنين بدائرة تدنا مصيبة فيني وارتبتم خسكة وغرتكم الأماني نتو كل كنيا عند خمرسة نتو كنيا عند خمرسة حتى جاء أمر الله ما الله نعمل ينقال كن منا الموت وغركم بالله الغرور خمر سيت الله الغرور يعني الشيطان كمر سيفوكنو خمر سيت الله مرسانا عندكو شيطان مؤمنين نجابني كيا فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا لو جاء أحدكم اليوم بملء الأرض ذهب ومثله معه ليفتدي به من عذاب الله ما قبل منه هذا قد بانا بقالت نية كفك كني أدو كمي نية كفك أدو كمي كودو إنا ما وسي جلي انترغاني الجنة فاليوم لا يؤخذ منكم فدية لين كنت رجع دي رجال لغاي ما هو سيفو نانت أن نبدو بقى الله ينعن قتينا تقولوا لا ولا من الذين كفروا إنت رجع دي رجال لغاكم منافقين إنت رجع دي رجال رمنا كوغا بين الكافرين ما واكم النار خميرو غني من لينك جهنم هي مولاكم جهنم بانا خبيثة هي أولى بكم من كل منزل على كفركم وارتيابكم وبئس المصير تقول لي غمرا يا جهنم جهنم أنا خلي غير رهم أنا خبيسي فو أنا خطاري فو لغير رهم بنو خلينا جهنم ألم يعني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمل فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون كمن أنت ألم يعني للذين آمنوا يعرفون حقة مكنير من دعنا باكو بنيكتون أن تخشع قلوبهم يسلمونغا مغمغنو مانات يسلمونغا نونو إذا كان كفين مغيان كي لذكر الله فينكم يندعن وما نزل من الحق أدو كي بيجيان كجلتونو كمن القرآن ولا يكون إما غنيا كالذين قرم مغووت الكتاب من قبل يقول الكتاب انتواهم كلي أيريان كان كوني النصارى واليهود فطال عليهم الأمد وتشنجيلي كما يعني الفطرة كيف بين محمد وعيسى وتشنجيلو قل عيسى لن قيان النبي مريم قل عيسى لن سجان النبي مريم فارغ خير صلى الله عليه وسلم تقريبا كيف جينا أو دعنا كمو كارجي عيسى ساري كمو كارجي تنيري أرو سين باران دنيا فارغ خير صلى الله عليه وسلم إذن هناك تقريبا كيف يجينا أو دعنا كمو كارجي أرو فوسينه كيف عيسى أرو فارغ صلى الله عليه وسلم كم متجيلو دو نيمان جيلو كم الله تيمغنيا كل مومو وتشنجيلو فقست قلوبهم يسون منكاوا وكثير منهم فاسقون
soron fogu bu gelliya fasqini ñan idan aye ke manni daiman o ganto korene katta asbabu nujul nasbu ke aye yani am alo gonti ñan sere suyi harore me su wuccengana giilo ana sondon kawanta ko ña sababu ne mangana giilo an kamma ana man sababu sondon kawanta ko saha idan nabure masha Allah ne man su an kamma ana man sababu sondon kawanta ko idan keti fon hakkati me kiñe sorondangani معناها يسن منغا كاونا ما يسن أن تخشى قلوبهم لذكر الله عفوا يسن من نو الله فينكم يندعن تخشى قلوبهم يسن من نكاوا إن نو الله فينكم يندعن قال ابن مسعود رضي الله عنه ننت قال ما كان بين إسلامنا وبين أن عاتبنا الله بهذه الآية ألم يعني للذين آمنوا أن تخشى قلوبهم لذكر الله إلا 4 سنين ابن مسعود أتو سلاما غندو تونغندي naga Allah no jeligi tiki ay yank dangni sino nakti subhanallah sino nakti falle yani silama ko falle sino nakti falle Allah ga no we nyomo dangane wolu yuru en kita yi to ngondi ndo ay yank yen naga Allah ga di Qur'an nantam hokki kita kasonno mu mana ha fo hakkatin kinya kasonno mu ngan kawa mo gono igan kawa no Allah fin ko ngen dangane na kem falle keminenti ajja wa jalla اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون قلت الله أكوري كتسند ممغمغي إكاوي ينفلي ناسندون جيرنتي نكاندا أسان كنتا مفلي أدو يوي نالي قوتي ينفلي فكما يحيي الأرض الميت المجبة الهامدة بالغيث الهاتم ودان كلمة الهاتم معناها ودان كلمة نونية أساسا كم كده كده أتي معناها سندمون كاوي ينفلي الله تي كت خماتو خناتو ننتي الله آياني ينبراني اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها خلتو ننتي الله آياني ينبراني ني ينكرفالي كمو ني ينكاوي ينفلي الله ني ينبراني كم فلا الله تلكو كوا فيني رغني بانغاني غدانغاني كودو ونا حقله ابن كثير تي الله عز وجل أقول أنه تعالى يلين القلوب بعد قسوتها نانتي وسند من كاواندني نوندي مانا ني ناسند من نوندي كاوا ينفل نانتي ويهدي الحيار بعد ضالتها na gergera nan kanda asan kunta on falle wa yahruju al-kurub ba'da shiddatiha na qoton tremme na no wenya ngada ngane qoton ta on falle ini kenya na kama yuhyi al-ardha ba'da al-mayta al-mujdiba kuiga nyinye la na birande nyinye kebe furengene akan koron tengeni al-hamida akawan tengeni bil ghayth al-haddan ti kamete kebe geleni naam nan sondon kawante ne no woni kemwa kuiga ko al-hali le barmo كن دنياني كذلك يهدي القلوب القاسية ببراهين القرآن ودلائل سندن كاوانتي الله تني كندن كن دنيا تيس قرآن الدليل أدو قرآن دليل بانغانتو إن المصدقين والمصدقات كم فلك مننتي سرخين دانا يبو والمصدقات أدو سرخين دانا يرب وأقرضوا الله قرضا حسنا kundu ida Allah ragana sumundi den fosire amana ni idi inafqandi Allah kille bi niyatul khalis tingani khalsinte yuda'afu lahum wa lahum ajrun karim iu dampinde nyal kusoro dangani awi dankadi muso kebe derengeni ko o dange ay kebe falle adil nakira ke muso kangat musdari amana al janna ala dore get nakira mana ti akore dangani ado adarjan dangani ada qiman dangani والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم صديقون كوبين يجتمعون لتعالى يجتمعون لتعالى فاركم كمان يجتمعون لا بد الإيمان بالله ورسله نانتمون لتعالى نفارس لا نفرق بين أحد من رسله بقى بالي فتبي الله فارس من آمن بعيسى ولم يؤمن بمحمد فهو كافر من آمن بمحمد ولم يؤمن بموسى وعيسى فهو كافر يعني نفس الشيء سبحان أنا تقول تفاري عم تقول عيسى فارنا وموسى فارنا أفارنا ونسب تم القرآن كل غاوة كافر القرآن
angana tongoni ta Isa am tongoni ta Muhammad faranna o kafir nyana ngo kebe tongoni ta Muhammad faranna wa tongoni ta Isa la nufarriq bayna ahadin min rusuli umma fatam bale fatam fansi gelli Allah fa كم فعل الله والشهداء وعند ربهم سيد فرو الله نقو كوبني كرا في المعركة يريت عين لو كنيا نات سيد فرو نون نغو كنيا كفار نري جاتو دغن الحديث لهم أجرهم ونورهم يمسوني دغني ينوروني دغني نعم سيد فرو يمسوني دغني ينوروني دغني ko farin jabi sallallahu alaihi wasallam agadi ma on ko dangani سيد فرو ga aljanna mo gondo والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم كوبني كافرا والله كوبني كافرا إيجا غاراني دي تو آيو كون كمان نيجي جهنم دون كون الله تي نيجي جهنم دون كون ما أنا إيجا جهنم على جميني أقصد دعاني جهنم دون كون ناتنا أنا فول جمي كني كندون كني يعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة يعني أنت يعلموا خناتو إنما الحياة الدنيا دنا برانتاو لعب سانجين اللعب ما أنا دنا بري إنه لو نعنا مني كذا سانج أنا بتي مثل شو أني مي مغنا فايسا هرام بري كذا أنا سرون جاتي نانجستي مو أنغا سري بيتو أكو فات كينغ بني أخذ لماني أنا سرو بني غير مني كذا أنا كم مغو كذا هو سانجي غير مني سانج برا كذا فتي ولا هو أدو يوم كله ما ناتي أدو سولي دون بريك متفوفو سانجي فعليا له معناها معنويا انا قانا سانغا له قانا مي ديغا معنى مسغلي مونغي بكا تقولو لا هران كبار وزينة علو يامبي وتفاخر بينكم علو وسوي ميكم الفخر ñam fasanga dabre ñam fasanga nabre ñaan ke duna be ke fakia wuri yesu ga sa sanga fasa يالو أنا سلوك التقاني ساس 80% يالي ورمي لنا فقانياما مي ورموا فلان نغان مكراي برا فلان برا برا فتن برا وكلات برا فلان برا مبو نخانا برا فلان كانتا كان كانتا أدو تون قبو كانا وتون قبو تفاهم لا مسمي كم ولي كي أنا فاساسا فيلا نركيا كم يالا مرنو لو مقفو موري أنا مقا مقفو موري كامل لا ولا مقفو موري لا تفهموا موري لا أنغا ورمو روكي تفاهم لا مسبي كم أغا سلامي حتفو في الكلمة كم تو كم فرض عين نان نفخ مورو أن نفخ مورو فرلا نان كم من نامور خدنا مورو موغا مسمي كم كيف تسري كم فرلا ده ما نقوى بكم يقول لك نسس كم مقول نابور موري نابور موري أنا ما نابور موري أنا كم إذن buru kamna ngukuna buru katana aku tiri buru biana nyawa kebe ka buru nebe fo yo ma kono naga gini sunka sunga ntengene sines on me akitira nanga mona no wondinde nyangi mi keda igla wa igan sube parce que iga golle kebe yimbe teኛ yawa yimbe te ke sunka sunga na tumangandi ana tigeri na fanya murne nan danga eski nani fo amma ba ana so yana mun nani fo yo na tan na angana ke war sunka so ke ban ambrene ya sunka sunga danga na ile kate idan fuqaha ni ngati lojuru musere ma nanti sere be son kaso anga golle gambirado nga bakka bana nanti mo tana sun tamaga anna aw daga nan danga na sume ngara ku dana tanke fede anna famwa parce que ade ekonomi nyamuru kenya lojuru fa yo menin kamma anna mu la sere worjo muri nyani anna ya wa ngam yo ni duga gena gi kanu kanna mu dulle nyani nga garanti ni bi nare du seri furalle me ko wala du keri gena daga namu dulle nyani kundu wala yow na usbe jani yow na tidi mari babu keri ko kenno kenta subhanallah wallahi la yaman kusutni inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana mas'ula la yaman antin kusuya toro ngal kebe mugu ya ngal kebe fay sonne ngal kebe simma la yaman min antin la suya idan nakumuri ke sasa at-tafakhuru bainakum والتكاثر في الأموال ناموس مي كما أدو نتي غبودو نابري غبولدين دي نابري منك يجوك مي كما منك دائما ناسوكم بتا أقول لك نام أبو أما ناكف ميتا والأولاد ضرهم التفاخر بالأولاد يعني كن تيمكو كتا كاسانكو ما ناتوي فاي أتوقع كافرين فاي فكرة لو ما كيرين كبار سرقة بيان سسرهم كما كانوا كتير نيمي أكيد بقول بروبلم غبينياني itu bonyan sere maka gililo mun do garanga nyata itu foka tunu ya garange mewa to ndu mferenge be nyani mana ya garange mferenge be nyani
kundu ke fikra yallo kufar min maga ke fikra bana ba tegero نعم أنا فاي بس الفكرة شيء واقعي أنا يبني ساس رمو ما قا أي ميكو ما قا ونقاني إن منا ناتي لكل إن منا يلوكل إذا نيجنا غورو كله كل نين تقباس الفوف أنا نيجنا أنت نينا غورو كله كل ولا هاري بقول لك كتا كمرة سني مفات أنا دلنا فو نفع جنتي يا لا سيرين فايد أنا كنا أنا من تلي أنا فو نفع جنتي يا لا فايد أوي أنت o haranga golle be sasa golle fini fiti imma la har braje kititei wala an nafa kititei duna kemi gawa halama ne malam be kitini golle be ngani gollin tei angan har nafa kititei duna le yama an la har braje wala angan la har braje tanale duna ron bare kemi be golle be fayda ayi fayda tei ya mangala de bertu wosiyet du ko inta waro fatra fayda suntai إذن وشي ميكا ما تروم كم الغيث الله في دنا مغام كتون يقول لنا دنا مغام كتون من كمثل الغيث أعجب الكفار أنا هو كم بتقنيا أجر كافر من كوافي يقول ناتي أجر سوغان كوافي كفار يقول لنا تفسيره أجر سوغان كوافي يقول لنا تفسيري أجر كافر من كوافي نباته أفنتيفوني ثم يهيج فتراه مصفرا كم فلي كي ساسا كي سوغو ساس اغري اتوغندو كافر نين كوافي ولا غنا سوغوني نانتا غير سوغانو كوافي ات كم فلي انا كاوا انا ولي مصفر سوان مونتي ما انا هاو كسون كانوا تانا ولي انا وسنيا او كي تدري زولا نياو اغي نياو مكي جيما انا نفان تاي بس غارو كاندين كده ثم يكون حطاما كيف فلا انا نيافو موني غونتي وفي الآخرة عذاب شديد دونا مغان كتون فاي كندوا لا هرا ينغان كتان منون كيني دونا غبار ني الله نكو دونا غبار لغير نكندوا يلا ngana ni keta inken duna no go ngana duna raga fo ya ngamele duna nya no ke mo ya wan sokante brem be ngana kawa fe ana nya na kawa wala go sokke aga kawa fanke ngara garo ya daga daga yalla ngana ni keta duna غبار duna no غبار ngana be kundu na bure ngana nya maga daga kundu ko ke ga bonu mo gombe كير فولا مانيا دونا أنما الله في دونا كين راجتي وفي الآخرة عذاب شديد لا هر ينعن كتامنو ينعن كتاكيبي وتنين وما غفرة من الله خفرين قوون نانجر الله ورضوان أدو الله دنيا وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور دونا برانتا وفتفوفو أغفتي دغم مرسي دغل لماو معناها أدملني دونا برانتا وكفت فوفو أغفتي الله ومرسانتي دغل لماو بمرسي غاي والشيخ النووي رحمه الله أقولكم يعني مقدمة رياض الصالحين أيوة وصلي الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين اللهم علمنا ما جهلنا